قصيدة حديثة هي الأوزان ثابتة، لكن الألوان للشعر الشعبي تختلف. الفترة الأخيرة أخذت استراحة مقاتل، فحبيت أن أكتب لون جديد من الشعر. أتمنى من الشعراء الشباب أنه يستفادون منه، وحتى مو الشباب، الرواد أيضا، لأن الاستفادة مو عيب، مو فشي عيب. سميتها القصيدة المجنسة. تقول: قلت نار طفت خلينا غمض العين، وهب منك هوى وسط القلب وجهه، أتيها من الدرب، أتيها من الدرب بلكة الغيرة يروح، يرد عطرك القلب لدربك يوجهه، وباوع صور غيرك بلك عود انساه، اباوع صور غيره بلك قلت انساه، قمت يا صوره باوع ينطبع وجهه، الله. وقمت كل شي لضيع بيه ما القاه، وانا ادري شو اضيع ينوجد عده، الله. خضت كم مرة واخسر معركة نسيان، وارد النوب اعد الهجرك العدة، وعدت كم جره منك طلعت اليوم، اعدنهن واقول انتهت العدة، وقلت خليني اوقف بلك حبه يفوت، عدى العمر منه هو ما عد، الله. واركب فرس غيظ وهج عنا بعيد، واحس بين المسافة وبينه كم برده، اسمع بسمته مو ضحك لو بس هيك، واعرق لو خجل وارجف قبل برده، الله. واعمي سيوف حكي من يمر طاري، وكيف سيف حكي يطول ببرده، كل من يقص خله عنا لا ترضون، واستثنى حبيبي تنقبل قصته، ياهو اللي توصفه تقول قصته فلان، بس انا لا احبه ويلقمر قصته، الله. مو مثل الشمع، مثل الشمع مقلوب، العسل من جد ما يطلع يوصل القصد. الله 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 يحفظك.